شنو هي الاولاد، باش نبقاو برشا في الدار؟ شنو؟ ما تقوليش تحبنا نسهر؟ ايش على نعمل؟ وين باش تهزنا الليل؟ لا، الليلة مانيش باش نبعدوا بعيد، حدنا ال centre-ville خفيف. شنو هي قاينة؟ تي هاو عندك كبير الشهر يجي اتفقنا. خليني مالا نروح ناكل حاجة ونرجع لك من بعد. هيا مالا طيشني معاك نسيب في ثنيتك. باهي مالا، كملوا انتم دوشكم وانا زاد نعمل دوش ورجعوا نمشيو مع بعض. فهمنا. وينك أمولة؟ عندك برشا ما طليتش عليا. هاني اختك ديما في الدار، ما عندي وين نمشي. تعرف جبت برشا حاجات من عند اربيو ناتوري وعارفتهم باش يعجبوك. تراه وريني. شو هذايا؟ ماسك نيلا بلو، كان عندك حلية في ركيبك ولا في مرافقك ولا كان عندك points noirs، هذايا ضربة ضربة. حتى هو الصيف جاي، ما لازمش المرافق يكونوا فضيحه. اسمعني، هذا produit فيه 7 زيوت، كان شعرك مطرشق ولا تعرف شكون شعره ما يطوالش، هذا efficace على الاخر وعن تجربه زاده. يا والله يساعدني هذا، علاش ما كلمتنيش؟ عندك برشا. والله تلهيت، وزيد انت ما فماش ريحتك. على جمعه ما كلمتكش فيها وليت فماش ريحتي، اتو نرجع نكلمك كل يوم. هيا به، قولي شو عامله مع سامي؟ اسمعوني الاولاد، ال période هذه لا عاد تقولوا لي لا ندخلوا لا نخرجوا. اش فما زاد؟ برجولية حاجتي بشوية فلوس، شكون اللي يسلفني؟ والله يا سامي تهزني وتنفضني ما تلقاش تحتي 100 فرنك. وانت نسيم؟ عندي 100,000، تحب نسلفهم لك؟ نسلفهم لك. تي لا يا ولدي، حاجتي ب5 ملايين urgent باش ندخل ولدي لل clinique. شبيه؟ لاباس؟ لازم عملية في اقرب وقت، عنده اكثر من عام هو قاسي، ما عادش نجم نراه هكا. شنو يا سامي، كل مرة طلع لنا بطلعه انت باش تاخذ فلوس؟ اش تقصد؟ كل ما نخرجوا تقول لنا ضيعت فلوس وما لقيتهمش، وتوا جاي تحكي لنا في لغة ولدي مريض. والله يا علي اللي حكيته كله صحيح يا اخي، ماكش مصدقني؟ يزي عليه، ما دخلش هذا في هذا وقال لك ولده مريض. يا خويا ان شاء الله ما عنده سوء، تو نروح نحاول ندبر شي 500,000 من عند الوالدة ونجيبهم لكم، ان شاء الله لاباس يا خويا. برا يرحم والديكم. ما عندنا حتى مزية خونا راك. هاي سمسومة نرجعوا لك. صار انت هي اللي قاعدة تسرق لي فلوسي، حلت الدوش بالعالي وخلت الماء يمشي باش نعرف شنو قاعد يصير. يا اخي بخليك ناقص حاجة انا؟ تكلم تكلم، ولدنا مريض وما يعلم بيك الرب، وانت قاعدة كنت تسرق لي في فلوسي، والله اعلم فاش قاعد تصرف فيهم. شو زايد الحديث توا؟ سامي، فلوس العملية عندي ومخبيه، الفلوس اللي نهزلك فيهم قاعدة نخبي لك فيهم باش نجمو نعملو عملية لولدنا. ما لقيت حتى حل اخر نعملو باش نجمو نمنعك من الغصة اللي كنت باش تحطنا فيها، جرتك جرت المصروف الزايد اللي تصرف فيه كل يوم مع اصحابك. زيد قاعدة نشري ونبيع في برودويات اربيو بالفلوس اللي قاعدة نهزلك فيهم باش نجمت لمت ال5 ملايين، وهاك موجودين فوق ال coiffeuse، برا هزهم.